اليوم لا لا، مو هسه، مو هسه، سبعتني من هسه. وش نلعب بالتحدي؟ حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جايكم فيديو جديد وبتحدي جديد اني و مريانة. التحدي راح يكون كلش حلو وراح تستمتعون به. التحدي راح يكون به مي، يعني اللي يخسر راح يغرق اليوم، ما يحتاج تسبح بالبيت، راح تسبح هنا بالحديقه. اليوم لو اني لو مريانة، خلينا نشوف من اللي. فكرة التحدي، جايبين هاي الطبب وجايبين هاي الطاسه، كل واحد عنده خمس طبب يشمرها بهاي الطاسه، اي وحده تخطأ راح يغرق بهذا تشت تشت. عندي واحد وعند مريانة واحد. فخلونا نبدا بالتحدي، واليوم مريانة راح اسبحها بهذا المسدس. شوفي اليوم، لا لا، مو هسه، مو هسه، سبعتني من هسه. وش نلعب بالتحدي؟ انا اقول مريانة انا نبلش قبل، وهي تقول لي قبل. راح نلعب حجره ورقة مقص، واللي يفوز هو اول واحد يبلش. يلا يلا. حجره ورقة مقص. يلا انا ابلش، okay؟ يلا. طبعا ما لقينا مكان نخلي عليه هاي الطاسه، فخلينا على هاي المصطبه، ومريانة حتكون قاعدة هناك. انا حغمض عيني واشمر خمس طباب، اي طابة تطلع برا مريانة حتغرقني بالمي، واذا فزت ثاني يجي دور مريانة، وحتى اذا خسرت بعد الخمس طباب هم راح يجي دور مريانة. جاهزة؟ يلا. مو تشمر عليه مي، طاوه جوا دي باش يلا. غشين. يلا نبدي؟ يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. صح. صح. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. لا. يلا، هاي الثالثة مو؟ يلا، صح. لا لا. يولي بس صدق على الله. يلا. يا رب، يلا. لا. يعني غشيت وما فاد. يلا، ما انه خلص دوري وانا جبت كم طابة؟ بس طابة واحدة مو؟ ايه. هسه دور مريانة، وطبعا غرقتني مي. يلا باعي مريانة، ما حخليها تغمض عينها كون هي صغيرة، راح اسهلها الموضعية. يلا عادي، باعي عليها وشمري، مو شرط تغمض عينك. يلا يلا روحي. يلا بعد هاي وحدة، والله جابتها. يلا. عندي ثلاثة. ايه جابتها والله. بعد اثنين. يلا بعد. المشكلة بالجولة الأولى مريانة فازت علي. كم طابة جبتي؟ اثنين. جابت اثنين وانا جايب بس وحدة، يعني خسرت الجولة الأولى. وهسه الجولة الثانية، الجولة الثانية حتصير ايش قد؟ ثلاث طبب بس، وإذا ما أجيب ثلاث طبب راح أوقف قدام مريانة وتغرقني مي لحد ما هي تقول كافي، okay؟ يلا فيا الربع، هاي ثلاث طبب مالتي، إذا ما وقعتهم بالطاسة مريانة راح أوقف قدامها وتغرقني مي، بس هالمرة إن شاء الله أفوز. يلا جاهزة؟ يلا. واحد. صح. صح. اثنين. صح. باقي واحدة، يعني لو تجي لو اشبع مي. يا رب، بسم الله. لا. بما انه خسرت راح اقف قدام مريانة واحطش مي لحد ما هي تقول كافي. شو وقت توقف؟ ما ادري، بلشي. هاي؟ لا. هاي؟ والغرقت. الحمد لله والشكر. هسه جاي هالدور، كون تخسر اذا ما اسبحها تسبح فوق الدقيقتين طش عليه مي، سبحت اقسم بالله. بما انه انا قبل شوي خسرت ومريانة غرقتني بالمي، هسه جاي هالدور بس كون توقع وحده بس. شايفين هذا متروس مي، الا اغرقها بيه. يلا روحي. حلو. يلا كافي، انا مو مثلي، شفتي؟ انت طشيت عليه مي؟ بس انا شوي طشيت لان الجو بارد فخطيه استخطيت. حاليا التحدي الثاني هم خلاص، والتحدي الثاني ما حد فاز بيه. إيه. اثنيناتنا خسرنا واثنيناتنا تنقعنا بالمي. فهسه عندنا التحدي الثالث وهو الاخير، فتعالوا يعني. حبايبي الحلوين، التحدي الثالث هو الاخير، كل واحد يقف قدام الكاميرا وراح اغمض عيني، ومريان طلع طوبتين، منا وحده ومنا وحده، اي لون اختار واتوقع صح راح افوز، واذا اخسر راح تنقعني بالمي. تعال على التحدي وخلينا نبلش. راح ابلش بالتحدي، اني اول واحد. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. يلا. المنة حمراء؟ ايه. زين، ما انت تحبين اللون الازرق، منها زرقاء؟ لا. خسرت بعد ما يمين مريانة. يلا. يلا المنة يا هي منها يا لون؟ احمر. خطأ. والمنة؟ احمر صح، يعني خسرتي. فهسه صار دوري، راح ابلش. يلا، المنا صفرة، اصفر؟ لا. زين، المنا اخضر؟ لا. خسرت. يلا تعال. هاي خرب، تقول لي الو شلوتيه. غمض عينك، يلا، منا يا لون؟ برتقالية. غلط. منا يا لون؟ شوف، تخش تتبع بالغلط مو. حبايبي الحلوين، هذا كان اخر تحدي ويانا اليوم، فاذا حبيتوا هاي التحديات لا تنسون تخلون like وتشتركون بالقناه، لان عندنا تحديات هواي وقويه انا ومريانا. صح ولا غلط؟ صح. حبايبي كل غلط. فيا حبايبي الحلوين، نشوفكم على خير، ولا تنسون الاشتراك بالقناة وفعلوا الجرس، لان قناتنا صار هواي ما منزلين بيها، فراح انزل لكم فيديوهات كلش حلوه.